الف مبروك الفريق المضمار، ويستاهلون. الان بيكون تحدي مختلف بين الفورمولا والرالي، بيطلع من كل مجموعة اثنين وبيتنافسون على اللعبة اللي انتم شايفينها قدامكم. حلوين؟ اللي بيخسر في هذه الجولة بيغادرنا، بيطلع من المنافسة ونقول له hard luck، بس عندك نقاط تفاعلية يا اخي يمكن تاخذها. يا عيال تعالوا شرفونا هنا. فريق الفورمولا. السلام عليكم. عليكم السلام. يا عيال طلعوا اثنين ويا ليت الباقيين يجلسون. طيب. اوه يا رالي، يا رالي، اوه يا رالي، يا رالي، اوه يا رالي. خلك خلك ثقة انت في اللعب. طيب بنبدا مع فريق الرالي ولا تعال هنا يا ولد الفورمولا. اللي تبي. الفورمولا. اللي تبي. ايش رايكم نبدا باليمين؟ من اليمين افضل صح؟ نبدا مع فريق الفورمولا. اوه طيب يا اخوان الان قدامكم خلنا علشان نشوف. حلو يا ولد عود. بتكون هنا يا ولد الرجال بتكونون على الصف، ما تعدون الشاشة. الاكثر بيجيب الحلقات هذه في الحديدة هو اللي بيفوز معنا في الجولة، والفريق اللي ما راح يعني الفريق الاقل نقاط في الحلقات هذه بيغادرنا المنافسة. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب تعالوا خليكم على خط واحد يا عيال. لا كلنا اثنين ولا واحد واحد؟ كلكم اثنين. اجي هنا طيب ولا هذه هنا بس؟ حلو نبعدها شوي من بعض. لا كذا مكانها كويس. بنبدا بالله عطنا الشارة يا اعطني عمو واحدة نيف. من ذي، اعطني واحدة حلو. من ذي الكبار وخذ واحدة صغيرة. اصبر يا ولد. مع بداية الشارة بتهاوش. تبدون برمي الحلقات. حلو؟ حلو. ومعكم نحطها في الثنتين؟ 30 في اي ثانية. واحدة؟ في اي واحدة؟ لا في هذه بس، هذه خلوها. لا اقصد من الثنتين. اي اي اي. شغلنا الشارع عم منيب ونقول بسم الله نبدا. ابعد عن الاعياد وتربح معانا، هنا الاولمبياد وواسع صدانا. ابعد عن الاعياد جيب واحدة بس. جيب. هنا الاولمبياد وواسع صدانا. حاول طيب حاول تجمع، جمع الحلقات. حاول تبدع. طلعتوا بحلقة واحدة من اصل 7 حلقات. هذه ترى والله العظيم ترى اني اشوف يعني المستوى قهر قهر ادري. يعني انت مقهور مرة. اي والله العظيم. ليه وش خلنا؟ احس انه يبغى يبقسني ذا. شوي يبتعد مني ابغى. انت اللي جاي انت يعني المفروض انت اللي تبقس. انا اقول لك انه الحين من اللي بقس؟ انا منقهر. أنا ببكسك هو عشان ما ما اعطاني واحدة. راحتي. لا انا نبي يعني المفروض انا ارمي واحدة وهو طيب. يرمي واحدة. حلو. طيب انا ابيكم الحين تجادلون بينكم طيب. بين. تعلم من اخطائك. ابيكم تجادلون بينكم بين تقنع انه من الغلطان. انت يا قلبي اهدى شوي. طيب. انا واحدة وانت واحدة. ما هو تحرك ما كان معك حد. هذه نبغى الاربعة. كيف انا ارمي رمية واحد وانت واحد. رمية. واحد واحد. انا هنا هذا ما هو موجود. اعتبره ما هو موجود. يا حبيبي يا واحد عمري. واحد. يا ايوه واحد واحد. انت ما هو واحد واحد، انت منطلق. خلاص يا عيال، خلاص حصل خير. حصل خير. حصل واحد صلح سيارته. صلح سيارتي سيارتي. لا ترمي وانا ارمي يا سلطان. طيب. يا رب ما يجيبون هذه 400 ودي أنا لا عادي اي شيء، هذا عليكم الارقام هذه. هو انت ما قال واحد واحد. عادي. حلو. ما ادري لازم أنت- بنعد لازم لين 3 ومع الشارة نبدا. عم منيب 1 2 قدم شيء. خليك 3. جنبه. بسم الله 1 2 3. ادخل مع اخويك، العب على طول، ابدا معه. يلا يلا روح العب دقيقة. الشارة وين؟ ابدا. ابعد عن الاعياد وتربح معانا، هنا الاولمبياد وواسع صدانا. ابعد عن الاعياد وتربح معانا، هنا الاولمبياد وواسع صدانا. طلعنا بواحد واحد، الان بيطلع منكم واحد ومنهم واحد، نلعب ثلاثة تسمى بالهدف الذهبي. حلو؟ في هدف ذهبي، نفس اللي كان موجود. اللي بيسجل اول هو اللي بيطلع الثاني. حلو؟ من يطلع من عندكم؟ طيب نعطي 4 هنا. حلو اصبر. دخلت اصغر واحدة والكبيرة ما دخلت. حلو الكبيرة خلوها، بنبدا بهذا. حلو؟ تسلم الله يسعدك حبيبي. اطلع حرة ثنتين. تسلم. ثنتين هنا. يلا هذه كبيرة اللي معه. طيب ها. حط لي واحدة من ذي، خذها. خلاص اجل، يلا يلا ابدا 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 العب. يا عيال فاضي. يلا بنبدا، تبدون سوا. 1 2 3. فايز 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 فايز. هات واحدة. يلا ابو محسن. يلا يلا تبدون سوا سوا، شوف، ترى اللي شوف، بيسجل هو اللي بيفوز. شباب فايز. تعادل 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 تعادل، كلها تعادل، كلها سوا. لا لا. طيب اجلسوا يا عيال، فايز. اجلسوا يا عيال. يا ربي والله يلا بس يلا. 2 3. هاتوا يا عيال، اعطونا اعطونا جيبوا اللي داخل بسرعة. طيب بنبدا بالكبير. طيب عندك واحدة؟ اللي يبدا على طول. يلا ابدا ابدا سريع سريع. تعال تعال. دقيقة يا عيال دقيقة، ارجعوا يا عيال. سلمان ثاني مرة، ثاني مرة أول واحد. اسمع دقيقة يا عيال. خلاص، خلاص. أنا معي إعداد يا عيال، في الإعداد. انا اللي ضربت اول واحد، ضربت عطني اللي عندك. يا إعداد تكفى. خلاص في فار في فار في فار. طيب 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 خلاص، لا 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 تعادل تعادل. نرجع واحدة هنا وواحدة هنا. يلا وجهك. يلا اسرع يا عيال. تعال تعال تعال. واحدة هنا، خذ واحدة. واحدة هنا، واحدة هنا. طيب يا اخوان، في نهاية. استريحوا يا عيال، استريحوا يا شباب. استريحوا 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 يا عيال. طبعا عندنا الفار يا عيال. انتم اعتراضاتكم كثيرة وانا عندي الاعداد يشوفون ترى زين، ويقدرون يراجعون يا عيال زين. الاعداد يقول ان كل شيء ماشي في 100% وبالخط السليم. طيب الف مبروك الفريق الرالي، وهارد لك خروجكم من المنافسة يا الفار. برا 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 برا. طيب فريق الفورمولا تقدرون تستريحون هنا معنا، تقدرون تفاعلون، بس لا حد اي تفاعلوا على شيء، بس لا حد يخرب على اخويه. طيب.